تفضل معلم. يا معلم الحمد لله رب العالمين انا لقيتك. المعلم هلا مو فاضي، بعد شوي تعال. خلاص عيفه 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 عندي. بس لحظة لحظة، بس احكي مع المعلم كلمة. يا معلم تتذكر هذا الشيك اللي اعطيتني اياه؟ طبعا لا، لك لك طبعا، نعم 100%. انت شو عم تسوي ولك؟ اعطيني الجزان واعطيني شيء معك مصاري. انت شب اول عمرك صاير حرامي ولك؟ يا معلم والله ابوي مرضان بالمشفى بالعيال المشددة. والله يا معلم كان معي مصاري كليتهم حطيتهم على عملية ابوي والله. معلم والله ما ضل بجيبي ولا ليرة وفلست على الاخر والله. اخوي انت مبين عليك بتحب ابوك كثير، خذ هذا الكاتش، بدك فيه مصاري تكفيك طول عمرك.